راني في EgyptAir، ما ندير لكم suspense، ما نعييكم ما والو. عندي escale في Caire ومن بعد نروح لهذيك البلاد. هذيك البلاد déjà نحبها. زعما كي نقعد ندير لكم outfit check، قعدت وقهويت شربت الحليب، ما درتش outfit check. انخفاض راسي معتدل والامتناع تماما عن التدخين طول الرحلة. شكرا ورحلة سعيدة. Ladies and the crew board, welcome Egypt Air Boeing 737-800 proceeding to Cairo. Estimate covers distance between Algeria and Cairo. But put your seats in full upright position and nice flight. حضرات السادة الركاب، خاص بالسلام على متن هذه الطائرة. Attention on board, please. To move shall be now. Please pay attention to the safety. لكم وين راني وصلت؟ بلاصه نتكي فيها راسي 7 ودقيقة. انا لحقت la destination الاولى، رقدت في الطياره، ما نكذبش، راني même pas، راني 5 الصباح، ضربتها برقده classe، نمت منام زين الله الله بالطبع. parce que نقول لكم علاش، عندي واحد السمانه plus نرقد يا ربي 2 سوايع، ما تسقسونيش علاش. Ça fait plaisir. المهم صح، قولوا لي ياك مانيش نتخايل كاين ضباب هنايا لتحت؟ لا لا، وش صرا له التليفون؟ كي عندي congrès تخسر، هو كي نقلب الكاميرا نصور به normal، كي نصور به سيلفي فيه الضباب. Outfit check، راني لقيت وين نعلق التليفون. ها survêt très très confortable، tissu تاعها بزاف بزاف شباب، la veste تاعها طويلة très très bien، وال pantalon large carré، la classe. شنو طلعت على الستومب؟ نشوف. Bonjour، صباح النور، صباح الزين والهنا والربح والخير والبركة. ان شاء الله تكونوا ملاح، تكونوا ça va. الشمس جميلة والعصافير تزقزق. كاين واحد النسمة هكا باردة légèrement، خفيفة هايلة، nice day. ان شاء الله تكونوا bien، لاباس، مرتاحين. عندي بزاف حاجات نديرهم اليوم. ان شاء الله كلشي يجوز بخير وعلى خير و tout va bien، ومن بعد نبارطاجي معكم ان شاء الله. احكوا لي نتوما واش راكم دايرين فيها، كاش خدمه، كاش قرايه، كاش ما نضتو، كاش ماكم دايرين. عافاكم انا كي نوض بكري نحب كاع الناس تنوض بكري، sinon ضيق لي ومن بعد تكنزع ولا مراقدين ولا راني فاطنه. البارح درت الغلطه اللي حياتي كاع وانا نقول لكم بلاكو ديروها. شنو؟ رقدت بالماكياج، رقدت بال ricil. شوفوا عينيا كش ناضو منفخين في حاله، la peau تاعي ناشفه catastrophe. كانوا عندي عفايس نديرهم، قعدت ليل complet سهرانه، رقدت واقيلا على 5 تاع الصباح، صونالي الربيع على 7، قريب بكيت. من بعد فطنت تروح 8 غير هكداك، غسلت وجهي، la peau تاعي catastrophe catastrophe. Pour ça jamais ترقدوا بالماكياج، jamais jamais. انا ما عرفتش اصلا كيفاش جاتني عيني. لا علينا، كان يضغط بيه خليها تبصربه ونزيد حنقعد نضغط اليوم. عندهم هديه جايه في ال rose gold، هديه crème de jour، عندهم crème de nuit. Généralement تاع الليل نخيروها تكون riche مليح. علاش؟ Parce que في الليل نريحو، la peau تاعنا يتريح، ال corps يريح، كلشي يكون مريح في حالة سكون. ومن بعد واش يصرى؟ راح يتفاعلوا هذوك les produits في la peau تاعك، يعطوا لك résultat شابه كي تنوضي الصباح. انا ما درتهاش هذه البارح باش نقول لكم الصح، mais généralement ما نرقدش بلا ma crème hydratante في الحياه، jamais de la vie. عندكم هذه crème de nuit nourrissante. تاع النهار hydratante، تاع الليل nourrissante، مخدومة beurre de karité، تغذي لك البشرة تاعك، ترطبها، تعطيها هذاك le glow الشباب، تنوضي تحسي ب la peau تاعك راهي تغدات، كلات مليح. وتلقاوهم هادوما تاع بيوليلا un peu partout عند les cosmétiques كاملك. ما تراطوش les stories الايامات الجايه، شتو كل ما نروح voyage نجيب لكم des cadeaux معايا، اللي تعرف وين راني ولا المهم بلا ما تعرفي، l'essentiel اللي في les réponses هكا نجيب لها معايا. هاد الخطرة راح يكونوا plusieurs، ومن بعد نقول لكم علاش راح يكونوا plusieurs. راح نوريكم، تخيروا، قلشكم شويه. والله اللي ما جاب لهاش cadeau نجيب لها، واللي راهي مفاشيه نطلع لها ال moral، واللي ما عيط لهاش تعطيني ال numéro، انا نعيط لك نطلع لك ال moral. اختي هذه solidarité féminine، هكذا البنات نديرو هكذا الحلف. خلوش. انا والله من داك كي نشوف شي رجال هكا صحاب، اقسم بالله ما تغيرني عمري. تصيبيه عرفوا السمانه اللي فاتت les principes وكيفاش يوقف معاه والدنيا، احنا نضلو نتاكلوا. قولوا لي ماشي صح، قولوا لي، تشوفوا، قولوا لي ما هاك الصحبة تاعهم ها.